خدمات الافراد والتجار. مش هينفع اتكلم عن فنادق شرم الشيخ من غير ما اجيب سيرة فندق فيفا شرم الشيخ. فندق يستاهل ان احنا نعمله مراجعة، واتمنى ان انا اكون اتوفق فيها باذن الله. بيبعد 4 كيلومتر عن سوق شرم القديم، وكذلك برضو بيبعد نفس المسافة عن شاطئ الفنار. بنتكلم عن مميزات الفندق. اول حاجة ان بيقع وسط اشجار النخيل، الواي فاي بتاعه مجاني، والباركينج كمان مجاني. يعني ميزتين متوفرين مش موجودين في معظم الفنادق. بنتكلم مجمل عن الغرف نظيفة، والإدارة والناس اللي موجودة متعاونة. عدد حمامات السباحة 2، والحمامات بتاعتهم نظيفة. يعني برضو العدد في مستويين في حمام السباحة، والحمامات بتاعتهم حالتها كويسة ونظيفة. ضمن المميزات بتاعت الفندق اللي هي خاصة بالعاملين، سرعة الاستجابة لأي شكوى. مفيش فندق كامل 100%، بس في فنادق بتتصل، أو في فنادق ما بيردوش، أو في فنادق حاضر وطيب. لكن الفندق فيه سرعة استجابة عالية لأي شكوى. مساحة الغرف بتاعت الفندق كبيرة، مساحة جميلة. 80% من الغرف بتطل على المسبح، مش كلها بس 80%. فأنت لو عندك اختيارات اختار اللي بتبص على المسبح. في سوبر ماركت جنب الفندق، في كل حاجة. الأسعار بتاعته يعني معقولة. الفطار من الساعة 7 للساعة 10 صباحا. العشاء من 7 ل9. طبعا في الفنادق والشواطئ بتاعتها الخاصة بيها المجانية، لما يكون في مسافة الفندق بيوفر باص يودي العملاء من الفندق للشاطئ. النزلاء بتروح من الفندق للشاطئ، ودي برضو حاجة كويسة في الفندق. ضمن الحاجات اللي محدش ياخد باله منها ان في ملعب تنس، وفي صالة بلياردو، وفي بلياردو موجود في الفندق. في عروض نازلة وتبقى موجودة في ساعات، يعني أنسب العروض 4 أيام و3 ليالي، فطار وعشاء وانتقالات ب1100 جنيه. بس دايما أقول لكم اتصلوا وخدوا الأرقام وتابعوا، وخشوا على هوتيلز اعرف الأسعار بس أنا بديكوا عرض يعني مميز. رقم التليفونات بتاعت الفندق 02-693-661-734. 02-693-661-734. الخط الساخن بتاع فندق فيفا 876-252 876-252. نخش في بعض ان الاكل بتاعه مش على المستوى المطلوب، ما فيهوش تنوع. لازم تحسين في وجبة الاكل اساسي. في وسط كل 100 غرفة بيبقى فيه غرفة ولا 2 فيهم مشاكل. يعني في برضو واحدة بيبقى فيها السيراميك مكسر. ده في صيانة ولازم متابعة لكله، بالذات وقت الزحمة، فما بيسيبوش غرف أو ما يلحقوش يعملوا صيانات في الغرف. فأرجو الصيانة العاجلة للغرف، ما يبقاش في حاجة، ما ينفعش يبقى في سيراميك مكسر في الغرف. في فنادق كتير المية بتقطع فيها، بس بيبقى في خزان. الفندق ما مش متوفر فيه الخزان، فالمية ساعات بتقطع، فلازم تبقى عامل حسابك بقى. الفندق ما فيهوش كاتل. اضعف الوجبات بتاعه الفطار. اضعف الوجبات في الفندق وجبة الفطار. احنا اتكلمنا عن وجوده في موقع اشجار النخيل وبتاع، فده بيعمل ناموس. لازم في برضو رش ناموس زي فنادق بتكلم عليه، عربية رش تبقى بالليل عشان نكمل الطبق الحلو بتاعنا. مفيش تفرقة قوي في الاجانب، غير مثلا في بند زي الشيشة، عافانا الله منا ومنكم جميعا، بتبقى للاجانب بس. فاحنا في ناس بتبقى بدل ما تروح مشوار بعيد ومش، احنا لازم نعامل الناس بمعامله واحده. هي حاجه ممكن ما حد يقول لك ده لا، خد فوطك معاك في اي فندق. في اي فندق حتى لو الفوط بتاعته احنا ما نضمنش برضه. الفوط بتاعتك في اي فندق، بالذات الحاجات الشخصيه، خدها معاك في الفندق. احنا بنرجو تسريع التسكين. فنادق حلوه كتير واقل في المستوى من الفندق بتاعنا، في سرعه في التسكين. فاحنا برضو الفندق بتاعنا لازم يبقى برضو في سرعة شوية في التسكين. الغرف التكييف بتاعها جميل وروعة. طب الريسبشن مفهوش تكييف وحر. طب ازاي؟ يعني حتى العاملين في الريسبشن هم اللي قاعدين فترة اكتر. فيبقى نظبط شوية ان الريسبشن يبقى فيه تكييف، لان الناس بتتعامل مع الاستقبال في الريسبشن، بيقابل حد بيقعدوا شوية في الريسبشن، ما بنقعد في نفس المكان. لكن الغرف التكييف بتاعها روعة. الانيميشن بتاعه عادي. من الاول كده نصيحة بقولها في كل الفيديوهات تقريبا، اول ما تخش بص في حاجة مكسورة بتاع،
ادي الملاحظات بتاعتك، عشان برضو في ناس بتقع ان الشاشه، ولسه قلتها في الفيديو اللي فات، مستلمها مكسوره فاكرها عادي، لما جه يسلمها قال لهم لا الشاشه، قالوا له لا الشاشه تدفع فلوسها، فمواقف بتبقى بتضايق. فانت اول ما تستلم اعمل تشيك سريع لمده ساعه، ولو لقيت الاجمالي في اي فندق وفي اي وضع انت رايحه في اي شقه مش عاجبك، بقى من اولها اقول له لا. ومعظم الفنادق لما بتحس ان الزبون فاهم وبتاع بتحاول ترضيه وتوديه غرف تانية، بيحصل كتير. ما فيهاش احراج، اصل انت هتبقى جاي ده جاي بفلوسك، فجاي عشان تستمتع، مش عشان تكييف بينقط ودش الحمام والحنفيه وريحه الحمام والاسانسير مش عارف ايه. لا، انت جاي عشان بفلوسك عشان تستمتع. فخد موقف من اول ساعه توصل فيها اي فندق. احنا غير العروض اقل سعر برضو في الغرفه الدبل في حدود ال 850 جنيه. قناة مسك الخدمات الأفراد والتجار. إذا قدمت لك أي معلومة مفيدة برجاء عمل لايك والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.